أستاذ، الله يخليك، واش نقدروا نستعملوا الذكاء الاصطناعي في البحث؟ على ذكر هذا الموضوع بنتي، شهر قبل خروج الذكاء الاصطناعي كنت كنتسارى انا والعائلة ديالي، انا والزوج ديالي والابن ديالي الله يخليهم ليا، كنا في مراكش وبالصدفه تلاقينا بايلون ماسك. يا هاو هاو يا هاو هاو. ما تيقونيش، ولكن فعلا انا ما عرفتوش في الاول، ولكن هو عرفني. قال لي: استاذه فخيته، استاذه فخيته. كيقول لك يعرف، يقول استاذه فخيته. وصافي وقفنا. الزوج ديالي غار شويه، الزوج ديالي تيغير عليا، ما عليناش. وقفنا، قال لي: راه الشهر الجاي غادي نخرجوا الذكاء الاصطناعي. انا ما فهمتوش، بغيت ندير ليه دعابه، قلت ليه: واش اصطناع الذكائي؟ قال لي: لا، الذكاء الاصطناعي. ايوا فعلا ويخرج. انا قلت ليه موراها فاش خرج، اتصلت به هاتفيا، قلت ليه: هذا الشيء ما عجبنيش، يخرج على الوليدات ديالنا، حيت خاصكم تقراو قصص، تقراو كتوبه، خاص ما تلقاوهاش ساهله. انا كنبغي التلاميذ يتمردوا.